من نهار اليوم ما كيش راح تزيدي تشري خبز تورتيا من برا، حتى هذيك مكسرة اليدين اللي خاطيها الكوزينة هاد الوصفة رايحة تنجح لها. درتو على الطريقة المصرية وجاني خير من اللي نشروه من برا. اروحوا نحضروه مع بعض. في كسرونه حطيت زوج كيسان تاع ماء، ضفت عليهم ملعقة صغيرة تاع الملح، زوج ملاعق كبار تاع الزيت، خلطت وحطيته فوق النار يغلي. من بعد ما غلى لي جيت ضفت عليه 4 كؤوس تاع فرينه اللي كنت غربلتهم دفعه واحدة، وبقيت نخلط حتى وين بدات تشكل لي عجينه. فرغتها فوق le plan de travail، والحالة لهنا راهي سخونة، لازم نعاونوا روحتنا ب la spatule ولا مغرفه تاع الحطب، نبقاو نطمو فيها حتى وين نتحصلوا على عجينه تكون طرية كما راهو موضح في الفيديو. حطوا la pâte ديالكم dans un sachet alimentaire وبداو تشكلوا في الخبيزات. فوق le plan travail حطيت كمية مليحة تاع la farine، حطيت شوية من العجينة وبديت نفتح فيها. حاولوا ترقوا العجينة ديالكم قدر المستطاع. لهنا درت زوج اشكال، درت خبيزات صغار ودرت خبيزات كبار. المهم نديروهم على حساب الحجم اللي رانا حابين نتحصلوا عليه. كملت فتحت كامل العجينة، قطعتهم ووجدتهم كامل ضربه واحدة باش نروح نطيب على جهة. دوك ما بقى لنا غير نطيبوا les tortillas ديالنا. انا طيبتهم في المقله تاع les crêpes، سخنتها مليح فوق النار وعلى نار متوسطه بديت نطيب فيهم. غير تحطوهم نحسبوا لهم واحد 20 ثانية ونقلبوهم على الجهة الثانية، نبقاو نقلبوا فيهم حتى وين تحصلوا على الشكل اللي راهو موضح في الفيديو. باش les tortillas ديالنا يقعدوا طريين وما يتكسروناش من مقلة قبل نحطوهم داخل طرشونه ونزيدوا نغطوهم ب sachet. نتمنى الوصفة تاعنا اليوم تكون نالت اعجابكم. ما تنساوش ديروا لها حفظ وتخليوا لي j'aime، commentaire وتبارطاجيوها مع صحاباتكم. سلام.